السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة نعمة مود ستايل. مرحبا بكم في هاد الكوكتيل اللي درت جديد في هاد la vidéo، فيه موديلات ديال اللباس ديال البرد. كذلك غادي نتكلموا على انواع ديال الاثواب اللي كاينين عندنا هنا. نبداو بالجلابه الاولى، هي هذه توب ديال الكاروات، توب سخون ديال اختي ديال ايمان، واحد ال cliente ايمان. فجلابتك واجدة ايمان، مرحبا بك. خيطتها ايمان الدخلة ديال الراس وفيها زواق ديال البرشمان. الثمن ديالها 150 درهم. كذلك هاد السيدة هادي ناديه، جلابتك واجدة اختي ناديه. جلابه كذلك راها فيها الدخلة تاع الراس بالطراسن، اكيد مخدومة بالماكينه. فيها كذلك الزواق ديال البرشمان. الى درنا zoom غادي نلقاو البرشمان، حيت داروا اللون في اللون، مبغاوش يضيفوا شي لون اخر. جلابتك اختي ناديه راها واجدة. كذلك هذه راها مليفه كاينه في السوق، كنظن بانها جديده، يعني اول مرة نشوف هاد الثوب. اختي واحد la cliente اللي ظريفه، اللي كلهم les clientes عندي ظريفات. اختي خديجه جلابتك راها واجدة، جات غزاله، جات فنه. كذلك كاين هاد الموديل هذا فيه ال S، ديك الزواقه سميتها ال S ديال الزواق ديال المعلم، جاتها غزاله. كذلك الثوب هذا نفس الثوب راه مليفه، كاين فيه ال saumon وفيه ال marron، داخل فيها جوج الالوان. السيدة بغات هاد الزواقه هذه اختاريناها. جلابتك اختي بشرى راها واجدة، مرحبا بك جديها راها وجدات، وانا قلت لك باني غادي نحطها في la vidéo. كذلك هذه فيها هاد الثوب الارضي ديالها كراميل ودخل فيها ال marron، خيطنا بال marron لون واحد. الجلابه ديال اختي سناء راها واجدة، ممكن تجي ديها. Les clientes عندي كلهم خواتاتي، تنقول لهم اختي واجدة سناء، ممكن تجي دي جلابتك، جات رائعة. الفصل عندي ضروري من l'essayage في الاول باش تجيك الجلابه كما نتوما باغينها. هاد الجلابه ديال بشرى، الجلابه راها واجدة، ممكن تجي ديها اكيد. جلابه خيطتها نص طوق كما كنشوفها، جات simple، جات رائعة. حطت او خيطناها ليها بالسفيفه كما كنشوفوا، جات غزاله. هاد الثوب هذا سميتو تويد، ديال 50 درهم المتر، وهاد الخياطة كنخيطها ب200 درهم. فمرحبا بكم. هاد الجلابه هادي كذلك الثوب هنا عندنا فودان، فيها كما كنشوفوا هي نص طوق، فيه واحد الزوقه خفيفة كما كنشوفها في التركيز. كتاف طايحين مخزنين، فصاله مخزنيه، و les poches كما كنشوفوا plaquées، les poches plaquées كما كنشوفوها. فيها واحد ال motif في الصدر كما كنشوفوا، واحد الوريده هابط فيها العقيقات، جات رائعة. كذلك هاد الجليليبه جات غزاله ب col chemisé، ما فيهاش القب، وغادي نخيطوها ان شاء الله مع بعضياتنا، يعني شد فيها موديلات غادي نخيطوها كموديل ان شاء الله باش نعرفوا هذاك ال col chemisé كيفاش نخيطوهم، و les poches plaquées كيفاش نخيطو حتى هما ان شاء الله، كيفاش نفصلوهم. جات غزاله، جات رائعة. الثمن ديال هذه خياطة ديالها 200 درهم. فمرحبا بكم في المحل، كاين في امل واحد، زنقه 13 رقم 1، سيدي البرنوصي، الدار البيضاء، بجانب أثواب إيطاليا، عند مالين التوب هنا في سوق الظلمة هنا في سيدي البرنوصي أكيد، قرب الشريف الإدريسي، مدرسة école privée. فمرحبا بكم. numéro التليفون عندكم على الشاشة، 06 70 31 25 79. معكم أختكم نعيمة، نعمة الدلع، اسم الدلع. كذلك هاد الجلابة كما كنشوفو التوب راه سميتو توب تويد، كيجي غزال، هو ما سخونش عاد بزاف وما باردش، ديال هاد الوقت ديال البرد كيجي رائع، وراه كاين في السوق وكاين موجود. الثمن ديالو 50 درهم كما سبق لي قلت لكم. هنا عندنا دبانه في ال gris كما كنشوفها، جات مخزنيه، جات رائعه. كذلك هاد جلابه كاروات كما كنشوفوا، جات غزاله، فيها نص طوق، كذلك بفتيحات في الجناب، فتيحه في الوسط. هنايا عندنا الثمن ديال الخياطة 200 درهم. فمرحبا بكم في المحل، كاين في امل 1 زنقه 13 رقم 1 عند اختكم نعيمه، بجانب اثواب ايطاليا، قرب او في زنقه شريف ادريسي école privée. كذلك هاد جلابه كروات جات غزاله، les carreaux جات غزاله كما كنشوفوا. هنايا درت zoom في الخياطه، كاين عندنا قب مغلف، كذلك الكميمات، كاين واحد une bande كما كنشوفها في الغوج، جات غزاله. الخياطة بقات في الغوج باش تعطي واحد المنظر اخر ديال الثوب، جات رائعه. وهذاك الغوج كاين في الثوب رقيق كروات، كاين خطوطات تما ديال هذاك اللون. كذلك هاد الجلابه عندنا فيها دولار صغير، كاينه دبانه، جات رائعة صراحة. في الخياطة كاينين خياطات بزاف وكاين les modèles بزاف بزاف، وكتعشق هذاك les modèles كاملين صراحه، موديل كينسيك في موديل. هنا عندنا فصله مخزنيه اكيد كما كنشوفوا، كذلك اللي جاية مخيطه ب moutarde، جات رائعه. الثوب الكروات دائما في الفصله ديالو خاص يجي carreau على ال carreau، فنركزوا في هاد الفصله مزيان لانها كتعطي منظر رائع للثوب، كتجي بصاتو غزاله كما كنشوفوا. هنا عندنا دولار ودبانه بالنسبة للطرز تاع المعلم، جات رائعة. الثوب كذلك اللي جاي هو فودان، هذا ثوب فودان. وهاد الزوقه كما كنشوفوا كاين واحد زوقه ما بين الدولار والدبانه كما كنشوفوا لعينينا. جلابه مخزنيه كما كنشوفوها، القب مغلف بال noir باش مخدومة الجلابه. جلابه كاينه راه الثوب ديالها في البوردو، جات غزاله. وفي الكميمات كاين les bandes كما كنشوفوا بال noir باش تعطي واحد الجمالية رائعة الجلابه. كذلك الجلابه حتى هي كتجي رومية غزاله، لان عندنا هنايا الصدف مغلف باللون باش غلفنا القب، كتجي غزاله. في ال noir ما كنخافوش منه، كنخيطو معاه بزاف الالوان اللي كيجيو مع ال noir. هنا جات جلابه رومية بلديه جات غزاله. شوفوا هاد الجلابه كذلك اللي فيها زواق ديال المعلم، جات هي غزاله. وكما كنشوفوا هنا في الصورة بالجانب اللي على اليمين، فحاولت باني ندير zoom للخدمة باش تشوفوها عن قرب. فمرحبا بكم، المحل كاين في امل 1 الزنقة 13 رقم 1 سيدي البرنوسي الدار البيضاء بجانب اثواب ايطاليا، قرب مدرسه شريف الادريسي، بجانب كذلك مصبنه الامل، هنا في سيدي البرنوسي. اكيد مرحبا بكم. اكيد الفصاله كتكون ب l'essayage، ملي كنديرو l'essayage صراحة كنتهناو. علاش؟ لان كل وحده وكيفاش كتبغي الجلابه تكون. كما كنشوفوا هاد الجلابه اللي معنا دابا هي فصاله مخزنيه، كتجي رائعة. على فكرة هنا عندنا في السوق تويبات رائعين، وهذا هو الموديل الاخير اللي عندنا في هذا الفيديو. نخليكم على خير، ونتلاقاو في الفيديو ماجي ان شاء الله.